لم يتبقى الكثير يا حبيبي. الله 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 الله. يلا سي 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 سي، زيد الله زيد الله زيد الله زيد الله. شكرا بزاف والله الا شوف خوتي، شكرا بزاف، يعني راه اللسان يعجز عن التعبير. بارك الله فيكم، يعني هذا بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل بعض المجهودات وبفضلكم طبعا اللي دعمتونا وحفزتونا وشجعتونا. ما كطلع وتهبط، ما كطلع وتهبط، طلع وصافي. هي هي، طلع طلع طلع. 6 7 8، الله الله الله، زيد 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 9، الله الله الله، زيد زيد. بقى والو، بقات لنا 10، بقات لنا 9، 9 الناس، 9 الناس. يلا يلا يلا، زيد زيد زيد. الله، 4 5، سير على الله سير على الله سير على الله سير على الله، سير. 97 98 99. الله أكبر، والله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الشكر لله. لا دي بعدا. أوه كوليدي، أوه كوليدي. الحمد لله والشكر لله. الله يبارك خوتي، شكرا بزاف والله الا شوف. الحمد لله والشكر لله. شو مازال فيها شي حاجة؟ والله الا الحمد لله. كي ولينا هنا حالتنا لا حاله، الحمد لله. ولكن شوف راه فرحه لا توصف، فرحه لا توصف والله العظيم. يعني شوف الحمد لله والشكر لله. يعني اللسان ما كيقدرش يقول داكشي اللي خصو يتقال، ولكن شوف شكرا بزاف ليكم، شكرا بزاف ليكم، بارك الله فيكم. اي واحد دعمنا وحفزنا ولو بكلمه طيبة، ولو بكلمه طيبة، راه هذا هو الاساس. كتشوف يعني في هذا الزمن اللي ولات فيه التفاهة مسيطرة، يعني راه وكتلقى ناس كيحبوك ويشجعوك ويحفزوك، راه الخير وما فيه، يعني راه هذه الدنيا وما فيها. وكتلقى خصوصا انك تخيل معايا، راه تخيلها انك 100,000. تخيل معايا كيفاش كنتخيلها انا، كنتخيل واحد الملعب ديال الكره كيهز غير مثلا 40,000، تخيل ملعب عامر كيهز 40,000، وانت راه متبعك 100,000 واحد، 100,000 صديق وصديقه، 100,000 واحد تيق فيك. واش هادشي ما يحفزكش، ما يخليكش تقاتل وتصبر وزيد تعطيهم ما احسن؟ ماشي هذا هو الحب، هذا ماشي. الله المستعان. حيدها هي، اجي هنايا. 100,000 متابع، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. 100,000 متابع، راه الخير والبركة أخوتي، راه ما سهلاش. أشوف راه اللي يحس بيا شكون اللي يحس بيا؟ غير النيت اللي كتلقاه مجرب وعارف، يعني حيت راه باش توصلها راه ما ساهلاش والله ما ساهله. راه 4 سنين، 4 سنين ديال المقاتلة والصبر ويعني وتماره، باش نكونوا متفقين والله الا تماره ديال بصح، عينك كيحوالو. ولكن الحمد لله والشكر لله، الحمد لله بفضل الله. ها هو هذا حلم من الاحلام اللي كنا الحمد لله كنتمناو نوصلوا لها، والحمد لله تحققت. دابا غادي نديروا حلم اخر ان شاء الله اللي هو 1,000,000 ان شاء الله. المهم حنا خدامين، فوقاش ما وصلت هي هذيك 5 سنين اخرى، 6 سنين، 7 سنين، ما كيهمش. المهم حيت نوصلوها غتكون واحد الحاجة عاد اخرى، هربه الهربه باذن الله. على اي هادشي اللي كاين، الله المستعان. بغيت نشكركم بشي طريقه، ولكن المشكلة ما باش كيفاش. الله المستعان. المهم على اي شكرا بزاف هاد 100,000 اللي تاقوا فينا وحفزونا وشجعونا، والله الا اني احبكم في الله، احبكم في الله. حيت هذا واحد الفرحة لا توصف، فرحه لا توصف. راكم عرفتوا راه كندخلوا ونخرجوا في الهضرة، حيت راه قلت لكم اللسان يعجز عن التعبير. راه 100,000، راه 100,000 صديق وصديقه، راه كيحبوك، ماشي حيت انت طلبتهم، لا، حيت هما حبوك، حيت هما بغاوك. واش فهمت؟ حيت هما دعموك. الحمد لله عمرني مشيت لشي واحد مثلا شي صانع محتوى ولا شي واحد مشهور نقول له دعمني، partager لي القناة ديالي. الحمد لله وبفضل الله سبحانه وتعالى عمرني طلبتها من شي واحد نهائيا. عمرني طلبت من شي واحد مثلا مشهور نقول له partager الصفحة ديالي ولا القناة ديالي باش يتبعوني المتابعين. الحمد لله بقينا غاديين بشوية بشويه، الحمد لله بشوية بشويه. في الاول في البداية فاش كانت عندي 1000، فاش كانت عندي غير 1000 متابع، قبل ما ندير 1000 بصراحة كنت يعني كنمشي هكا الاصدقاء دير معايا كذا باش نوصل غير 1000 بعدا، ولكن مجرد ان وصلت 1000 متابع صافي ضربت على ديك المسالة، ما بقيتش كنقول حتى شي واحد تابعني. كنتقاتل، كندير فيديوهات، الناس كيتابوناو معاك بوحدهم، يعني ما تحتاجش انت تمشي تطلب بنادم يتابونا معاك ولا تمشي للتعاليق انا راه كذا وجود القران فتابوناو معايا وكذا والله يجزيكم بخير راه بغيت ندير كذا ولا. اخويا شوف، انا ما كنامنش بهاد التخربيقه، كنامن بحاجة وحده، تقاتل الناس غتلقى الجمهور ديالك اللي يبغيك. واش فهمت؟ تقاتل غتلقى الجمهور ديالك اللي يبغيك، الجمهور ديال اللي يحبك غتلقاه، غير انت صبر، غير صبر وتقاتل. راه كنقول لك 4 سنين اصاحبي، راه 4 سنين. واش عارف شي 4 سنين؟ راه عمر اصاحبي. وراه كاين اللي جلس 6 سنين، كاين اللي جلس 8 سنين، راه ماشي سهلة. راه كاين اللي كيسحب راه ساهل، راه طق عاد خصوصا هاد الوقيته ولات ساهله توصل 100,000 بطبيعة الحال بهاد القصص اللي كيدير اللي دار اليوتيوب بنادم غير كيوصل. ولكن انا ما خدامش القصص، يعني هاد 100,000 راه كتوصلها بشق النفس بالمعاناة اصاحبي. راه ما يعرف هاد القضية دي غير اللي مجرب، اللي فايت له خدام في هاد الشيء ولا خدام في هاد الشيء. صافي باش توصل ل 100,000 راه بزاف، ماشي بحال الفيسبوك. الفيسبوك الصراحة دغيا كيوصل، ولكن اليوتيوب الا وصلتها راك معلم. ما كنقولش انا على راسي معلم، انا ما معلم ما والو، كنقول لك زعما الا وصلتها يعني راك صبرت، فهمت؟ الحمد لله الشكر لله، هذا بفضل الله سبحانه وتعالى، هذا بفضل الله سبحانه وتعالى، هذا بفضل الله سبحانه وتعالى، الحمد لله عليها نعمه، الحمد لله. هو المشكلة دروك شكرا يجمع الناس. شوفوا معايا البلاصة كي ولات. الله لله بلاصة ولات يعني فهمتوني. الله يبارك، الله المستعان. المهم على اين بغيت نشارك معكم هذه الفرحة هذه اللي فرحه صراحة كبيرة بزاف. ما نزيدش نطول عليكم اكثر، نتلاقى ان شاء الله في شي فيديو اخر. وهذا الشيء راه كيخليني المشكلة راه كيزيد يصعب عليا الحوايج، عرفتوا؟ راه يعني ملي كتوصل مثلا بحال هكا الناس كيزيدوا يحبوك يبغوك، فراه انت كتزيد تستريس اكثر، تزيد تضغط اكثر. علاش؟ لانك كي خصك تقدم ما احسن، خصك تقاتل، خصك تصبر، واش فهمت؟ يعني هذا الشيء كيخليك انت عاود مضغوط من واحد الناحية، ولكن مزيان من واحد الناحية، يعني كيخليك انت تخرج داكشي اللي قادر عليه، واش فهمتوا؟ هادشي اللي كاين. المهم راه تحيدات 100,000 بقات لك ها هي الحمد لله 100,000 متابع. احبكم في الله، شكرا بزاف لكم، شكرا بزاف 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 والله العظيم. هادشي اللي كاين، شكرا بزاف لكم على المتابعة وعلى المشاهدة وعلى التحفيز وعلى التشجيع، ولو بتعليق ولو ب like ولو بكلمه طيبة، ولو كاع اللي قالها فينا زينة الله يجازيه بخير، واللي قالها فينا شينا الله يسمح له والله يتوب عليه، حنا مسامحين للجميع. على اين هادشي اللي كاين. شكرا بزاف لكم، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.